السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير ومتهنيين وفي صحة جيدة. وانتم تشوفوا في la vidéo تاعنا تاع اليوم. هنا حبيباتي كيما راكم تشوفوا، اليوم جيتكم بوجبه صيفية اقتصادية بدون لحوم، en plus يعني ما غاديش توقفي بزاف في الكوزينة. هنايا كيما راكم تشوفوا، وجبة كيما قلت لكم بدون لحوم، بالخضر برك. يعني انا درت الخضرة اللي كانت موجودة عندي في الفريجيدر. عندي زوج حبات تاع بصل، عندي زوج حبات طوماطيس، ثلاث حبات تاع بطاطا، حبه تاع فلفله وحبه تاع دنجال. هنايا كيما راكم تشوفوا، غادي نقص البصله تاعي بهذه الطريقة. وهنايا جبت مقلة حطيت فيها شوية تاع زيت ونحط البصله تاعي، نخليها تتقلى à petit feu باش هكا يعني البصله تطلق هذيك الماء تاعها وطيب فيه. هنايا عندي الحبة تاع الفلفله اللي قصيتها تاني بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا. ان شاء الله يعني الصورة تكون واضحة معكم. نزيد نحطها مع هذاك البصل، وهنايا نروح نقص الطوماطيس تاعي. يعني كما قلت لكم وجبة سهلة التحضير. هنا زدت الطوماطيس، ودوك هنايا نزيد les épices. عندي هنايا شوية تاع كركب، شوية تاع حرور، شوية تاع فلفله حمراء، و bien sûr الملح. هنا نخلط كلشي في رحبه، و toujours راني نطيب à petit feu كما قلت لكم، باش هكا البصله والطوماطيس يعني يطلقوا هذاك الماء تاعهم، والخضره طيب غير في الماء تاعها. هنايا البطاطا كما راكم تشوفوا قصيتها كيما هكا مربعات صغيرة، حطيتها هنايا تتقلى. وهنايا ديك الحبة تاع الدنجال تاعي كما راكم تشوفوا حتى هي قصيتها مربعات صغيرة، حطيتها في الماء والملح. وهنايا كما شفتوا حصرت الدنجال تاعي، وهنايا غادي نحطه يتقلى. هنا ها ولا بعد ما طاب الدنجال. هنايا الخضرة تاعي c'est bon راهي طايبه. غادي نضيف هنايا البطاطا والدنجال. يعني وجبة صيفية 100% مع البحر راه جاي وكاع، يعني هذا ما يليق. ان شاء الله حبيباتي الوصفة تاعنا تاع اليوم بتنال الاعجاب تاعكم، واذا كان عجبتكم la vidéo بارطاجوها مع صحاباتكم وحباباتكم باش تكبر العائلة تاعنا. هنا خلطتهم كما راكم تشوفوا، خلطتهم غاية. هنايا كان عندي شوية تاع زيتون effilé زدته من الفوق، نخلطه حتى هو معاهم. وهنايا غادي نضيف لها ال fromage râpé. يعني انا استعملت غير هذاك تاع 10 mille. هنايا نبلع عليها باش الفرماج تاعنا يذوب معنا. وهنا في النهاية يعني درت انايا شوية تاع معدنوس، ما كاش عندكم معدنوس يعني ما ديروش. هيا لا كيفاش خرجت معنا، ودوك تشوفوا. في صحن التقديم يعني ما غاديش تجي ناشفة، تجي يعني معسله وبنينه. هنايا كيما راكم تشوفوا حبيباتي وصلنا لنهاية la vidéo. ما بقى ليا غير نقول لكم تبقوا على خير وتهلاو في رواحكم، ونتلاقوا في فيديو واحد اخر ان شاء الله، ووصفه واحدة اخرى ان شاء الله باذن الله. مع السلامة وتهلاو في رواحكم.